ازيكم؟ كتير بنسمع في مراجعة الهواتف الذكية مصطلح تقنية دولبي اتموس، وبنقول ان تجربة الصوت في الجهاز ده جميلة بسبب ان الجهاز فيه تقنية دولبي اتموس. بس فينا ناس كتير ما تعرفش يعني ايه دولبي اتموس. خلينا اقول لك ان دولبي اتموس دي ما هي الا تقنية صوتية من انتاج شركة دولبي الامريكية، او بشكل ادق دولبي لابراتوريز الامريكية. الشركة اسسها واحد اسمه راي دولبي سنة 1965، اللي بدأ حياته من هو في الثانوية لما كان بيشتغل في شركة أمبكس الأمريكية. وفي فترة الجامعة قدر راي دولبي وهو مجموعة من المهندسين من شركة أمبكس تطوير أول مسجل فيديو في أمريكا أو يمكن في العالم. والمهم اتخرج من الجامعة لغاية ما حصل على الدكتوراه في الفيزياء، وبعدها أسس شركة دولبي أتموس سنة 1965 في إنجلترا. وبعدين نقل مقر الشركة لموطنه الأصلي اللي هو أمريكا، وتحديدا في كاليفورنيا، وبقت شركة دولبي أتموس الأمريكية أو دولبي لابراتوريز الأمريكية. وشركة دولبي متخصصة تحديدا في مجال الصوتيات وتطوير مجال الصوتيات، والتقنية دي وصلت لمجال السينما في دور السينما والمسارح المنزلية وأجهزة ترفيهية كتير زي ألعاب الفيديو. والتقنية دي حديثا بقت في مجال الهواتف الذكية. برضه هتسألني يعني إيه دولبي أتموس؟ هقول لك بالراحة كده وأنا هشرح لك. الصوت العادي في الأجهزة، سواء مثلا أجهزة صوتية أو موبايل أو سماعات هيدفون، بنسمعه من اتجاهين بس، ناحية اليمين وناحية الشمال، يعني ودنك اليمين وودنك الشمال. شركة دولبي اتطورت من ده وخلتك تسمع الصوت كأنه جاي من جميع الاتجاهات، وعملت ده عن طريق انها عملت محاكاة للصوت كأنه متوزع على 64 سماعة متوزعة في جميع الاتجاهات حواليك، تدي لك تجربة صوت محيطية، كأن الصوت جاي من جميع الاتجاهات، يعني جاي من قدامك، من وراك، من فوق ومن تحت، على يمينك وعلى شمالك، من بعيد ومن قريب، صوت عالي وصوت واطي. تجربة تحسسك ان انت في قلب الحدث وتحسسك بواقعية الصوت اللي انت بتسمعه. وده اللي واضح وممكن نفهمه من اسم التقنية دولبي أتموس. وأتموس طبعا يعني أتموسفير، اللي هي المجال الجوي المحيط بالكرة الأرضية. وده يدل على أن تجربة الصوت في التقنية دي تجربة محيطية من جميع الاتجاهات. وده هيخليك لو انت بتتفرج على فيديو او فيلم او بتلعب جيمز زي لعبة زي بابجي او كول اوف ديوتي، بتسمع تفاصيل اللعبة وبتسمع كل تفاصيل لوحدها في الفيديو او اللعبة. يعني مثلا لو انت بتلعب لعبة زي بابجي، وفي طبعا بابجي معروفة في ناس تاني بتلعب معاك، فانت ممكن تسمع خطوات الرجلين اللاعب اللي هو جاي ضدك، تسمعها من بعيد كأنك موجود جوه اللعبة في الواقع يعني. ولو مثلا بتتفرج على فيلم وفي صوت جاي من ناحيه الممثل، جاي له من ناحيه الشمال او من ناحيه اليمين، انت هتسمعه بودانك اليمين او ودانك الشمال على حسب الصوت ما موجود في الفيلم ازاي. كمان لو مثلا بتسمع موسيقى، فهتلاقي نفسك حاسس كده ان انت بتسمع كل آلة لوحدها. يعني تجربه التقنيه دي بتدي لك تفاصيل اكتر، بتدي لك واقعيه اكتر، تحسسك ان انت في قلب الحدث. وده هيدي لك تجربه ممتعه اكتر من الصوت العادي، هتبقى مستمتع وانت بتسمع الحاجه. وطبعا أجهزة الهواتف الحديثة بتحاول تحاكي ده عن طريق تقنية الدولبي أتموس، إنها بتحاول تعمل ميكس ما بين سماعة أو ميكروفون التليفون وما بين سماعة المكالمات، فبيديك تجربة صوت محيطية بتحسسك إن أنت سامع الصوت من كذا اتجاه. طبعا يعني بتحاول تحاكي على قد ما تقدر، يعني مش هتبقى نفس تقنية دولبي أتموس الأصلية، لأنها زي ما قلت لك كده متوزعة على 64 سماعة، إن أنت بتسمع الصوت من كذا اتجاه. في الموبايلات هتسمعها يعني من اكتر من اتجاه، بس مش 64 اتجاه، يعني مش هتسمع الصوت كأنه جاي من فوق ومن تحت ومن جميع الاتجاهات. هتسمع تجربة افضل من السماعات العادية، افضل من الموبايلات اللي ما فيهاش تقنية دولبي اتموس. اتمنى اكون قدرت اوضح المعلومة، وعرفنا كده دولبي اتموس اللي هي تقنية صوت محيطية بتبقى في اجهزة الهواتف او المسارح اللي بتبقى حوالين الشاشات، مسارح المنزلية او دور السينما. طبعا مش كل دور السينما بيبقى فيها تقنية دولبي اتموس. يا رب يكون الفيديو عجبكم، ولو في اي سؤال ممكن تسيبوه لي في التعليقات، وممكن برضو تعملوا لي لايك للفيديو واشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.